يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواني واصدقائي. وهذا الحجز الرابع للاخ والبطل والصديق عصام نعيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اخواني واصدقائي، هذا الطير حفيد اول لل027، حفيد اول للبطل وايقونة الانتاج سوارس. اخواني واصدقائي، طبعا بالمناسبة اخواني واصدقائي، هذا الهلب الاصفر بعده مبين الحمام صغير، اعماره صغيرة، بعده ما شايل عمر، ولكن احجامه واجسامه جدا جميلة. حمام خاص للامانة. اخواني واصدقائي، ال706 ابو هذا الطير طالع منين؟ ال027 مطبوق على 470، 027 مطبوق على 470، طالع 706 ابو هذا الطير. اما ام هذا الطير اللي هي 57، 57 بنت مباشرة للبطل وأيقونة الإنتاج سوارس. سوارس مطبوق على 818. ل 818 هي عبارة عن نصف أخت لكرويف، كذلك نصف أخت للمعجزة الميراكل، لأن أبوها ال 251، وال 251 مثل ما تعرفون أبو كرويف، وأمها ال 205. 205 الطيرة المميزة، أغلب أخوتنا وأصدقائنا يعرفون ال 205 اللي تكون أم المعجزة الميراكل. هذا الحجز الرابع رايح لأخونا وحبيبنا الأخ عصام نعيم أبو عباس، يستاهل كل الخير إن شاء الله. أخوك صلاح تميمي.